شلونكم؟ ان شاء الله كلكم تكونون بخير وصحة وسلامة. رجعت لكم فيديو جديد. اليوم عندنا أكلة كل العراقيين تحبها، وهي السمك المشوي، سمك شوي وتمن أحمر وسلطة على طريقتي. حبايبي، الطريقة والمكونات خليكم. يعني هنا عندي سمكة أنا ملحتها من الليل وغسلتها ونشفتها وضفت لها ليمون دوز وملح طبقة خفيفة. التتبيلة عندي هنا شطة، يعني دبس فليفلة وصاص ودبس رمان وليمون دوزي. هنا عندي طماطة وبصل للشوي ويا السمكة. هنا منقعة الرز أو التمن، فلفل بارد للتمن وبصل وطماطة ومعجون وماجي. السلطة أو الزلاطة مال السمك، زلاطة السمك الخاصة: طماطة، بصل أخضر، فلفل بارد، خيار وكرفس. الكرفس شيء أساسي ويا زلاطة السمك حبايبي. خل مال طرشي ودبس رمان للزلاطة. الطريقة خليكم وياي حبايبي. هنا عندي أني حميت الفرن، راح أخليها بالفرن تستوي ثلاث أرباع الاستواء وأضيف لها التتبيلة. أصدقائي، هسه راح نسوي التمن الأحمر. أصدقائي، بهالأثناء هسه انحمس مثل ما تشوفون، كل شيء عندي ذبل، الخضروات، البصل والفلفل والطماطم. هنا عندي معجون خففته مي، هسه أضيفه على الخضار. ينحمس شوية وأرجع لكم. أصدقائي، هنا مثل ما تشوفون انحمس عندي المعجون ويا الخضروات. بهالأثناء أضيف التمن. مثل ما تشوفون القياس، هذا قياس المي، مي الطماطم، يعني لا تكثرون، مو مثل التمن العادي يعجن عندكم. هنا ضفنا الماجي، واتركه لحد ما ينشف وارجع لكم حبايب قلبي. حبايبي، وخلصت أكلتنا لهذا اليوم. مثل ما تشوفون النتيجة، هاي السمكة الحامضة تخبل، الطعم ما أوصف لكم شنو. تمنيتكم ويانا، سهمنا وسهمكم العافية يا أحبابي. أحبابي أصدقائي الغالين، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني بالمتابعة بسبلاور، وصلوني للأليف حبايب قلبي الغالين. ولهنا أقول لكم باي باي.